السلام عليكم الاخوان الاخوات، كي دايرين؟ بخير، لاباس عليكم، هانيين؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. تحياتي الاخوان، كي دوزتوا عيدكم؟ نتمنى يكون عيد زوين بالفرحه والنشاط وزيارة الاهل والحباب والخوت، وكون داكشي زوين والله يستر الجميع. وتحياتي للمراة، جميع النساء المغربيات والعربيات والمسلمات العالم، لأنهم كافحوا في هذا الشهر المبارك السعيد، شهر رمضان اللي حيدناه من عمرنا. النساء كلهم ساكن تكرفصوا في هذاك الشهر، الكوزينة تبارك الله ما كاين اراكات ديال الحلوة، ديال الكيكه، دير هادي دير هادي، وتكرفصوا مع الغسيل بعدا الماعن. يا سلام، لابابو تيكون عامر. تحية ليهم من هذا المنبر، والله يعطيكم صحيحتكم والله يستر لكم والله يخليكم ديما في جنبنا وفي جنب جميع الرجال كما كانوا. وتحية خاصة ثاني اخرى، ماشي النساء هما الاولين، التحية ديالتهم هما الاولين، لانهما النساء مساكن تيغسلوا الماعن، يطيبوا الدراري، مشاكل كثيرة، ورمضان والصيام والقيام وكاع هادشي تنحييهم بزاف من قلبي خالص. وتحية خاصة ثاني لواحد الشخص، للرجل اللي تيعاون مرته، اللي تيعاون مراتو في الكوزينة، المهم يدير معها شي حاجة يتعاون معاها. تحية ليه تا هو خاصة لهاد النوع من الرجال اللي تيعاونوا نسائهم في الكوزينة، ملي تيجي مسكين من العمل وتيخدم وتيدخل تا هو تيشوف مرتو مكرفصه على المعاناة، تقديم ديال الافطار وعادات، وتيدخل تا هو تيشوف مراتو هكاك وتيدخل تيعاونها. تحية ليهم خاصة من القلب ديالي يعني. ونتمناو ان شاء الله يجي شي رمضان اخر ونعيشوا نفس التجربة الى طول الله العمر باذن الله تعالى. وتنحييكم وشكرا لكم، وبقاو مع هذا الفيديو حيت بغيت نوريكم هاد البياسه هادي، بغيت نركب لها شي عقيدة، ندوز لها شي دريس، والله يسر لكم. وتحية للعائلة كاملة وعواشركم مبروكه مجددا. السلام عليكم، الله يحفظكم وتبعوا معايا الفيديو. الدريس مفتوح ديال هاد الجلابه، بنخرصو بواحد الخيط. دوك نوريكم كيفاش بغيت تخرجني تخرص، نوريكم تيجي زوين. هذا دابا راه المفتوح، لون الثوب والتيكرادي ديالو هو هذا، هاد السيف هذا، هاد المغلوق ديالو. انا دابا نوريه لكم وتشوفوه، بقاو معايا. بعد ما الاخوان درسنا الدرس، ملي تنخرصو زوقوه بهاد التخراص المفتوحة ديال الجليليبه بعد عطلة العيد. استنفنا عيد الفطر، استنفنا العمل ديالنا باذن الله. بسم الله اوله واخره، الحمد لله على كل حال. اللي عنده شي عمل راه مشى ليه، الله يسهل عليه ويعاونو. هذا ما كان الاخوان، يعني دابا بعد ما درست الدرس، هذا هو الدرس، هذا اللي باللون المفتوح، ودابا تنخرص فيه بهذا الدرس تاع الرقيق خيط باش يجي زوين، باش يعطيني اللون مفتوح وزين داك المفتوح ديالو ما شاء الله. الجليليبه زوينة، فيها السفيفه مرمى. التخراص ضروري تيجي زوين، تعطي واحد المنظر. دار القب، القب تندوزو لها الترس وتنخرصوه. عندك القب. والكميمات. دابا واخا نوريكم المراحل نتوما تشوفوا اش كاين، تيجي زوين. هانتوما الاخوان من بعد ما دوزنا داك سميتو عليه، دوزنا التخراص والدرس، شتي كي ولا المفتوح ديالو شوية ولا مزيان. هذا القب ساهل التخراص، هذا غير يدوز، غير هو تيبغي شوية التقنية. هانتوما من الداخل، شتي من الداخل كي ولا تيبان، شتي من الداخل كي ولا تيبان، مستفى التخريصة، التخريصة متكية على ختها، شتيها ما شاء الله. الله يسر الأمور. هذه هي الخياطة التقليدية ديالنا. هاد السميطة ديال القب تتكون لداخل، تدار هنايا باش المرأة إلا قلبت القب هكايا تبان هادي، ما تبانش هاد الخياطة، هادشي من هنا يبان. دار هادي تتقف هاك مزيان وتتجي مزيانة. هادي من الداخل، من هنا من الداخل تبان هاد السميطة، ومن برا راه تيبان هاد السفيفة، يعني على جوج مرات تتبان زوينة. الله يسر الأمور. هادو الإخوان العقيدات ديال هاد الجلابة. هادي دابا هذا اللون ديال الثوب، اللون ديال الثوب، وهذا ال dégradé ديالها. دابا دايرة كل لون بوحدو، وهاد اللون كل واحد بغيت يركبو منو ثلاثة العقدات، ثلاثة ثلاثة ثلاثة. هانتوما هما العقيدات ثلاثة ثلاثة. نقطعو دابا شوية بعدا نشوفو واش نديرو باش نركبو. هما الحق هكا احسن من المزرولين، كل لون بوحدو تيكونو زوينين، ماشي بحال المزرولين. المزرولين تيكونو شوية مدغمشين، هادو تيباين اللون، اللون مغلوق واللون ديال الثوب مفتوح. هادشي اللي كاين الاخوان، تنوريكم باش نتوما تعرفوا واش كاين. شي وحده الا بغات توالم ولا بغات دير شي حاجة راه مزيان، وتركب نيت العقيدات ديالها لراسها مزيانه ليها. المهم الاخر ها هو مفتوح، مفتوح ديال الثوب، هذا اللون ديال الثوب. نقطعهم هكا تعال نكملهم، نبدا نركبهم لكم، نبدا نركب فيهم ونوريهم لكم كيفاش تيركبوه كيفاش. الله يسر. دابا تيكملو ركبو الثلاثة الأولين من لون الثوب، تغرز مزيان باش ما تحيدش الغرزة. العقاد تا هما راه الأكثرية هاد الأولين اللي حدا العنق، انت كل مرة تتسلت وتجيب الجلابة خصهم يكونوا مغرزين مزيان باش ما يطيروش. هذا مكان واخا فيهم شوية ديال الوقت، وحدة وحدة تيكملو. غادي تنبقى غادي هكايا ثلاثة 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 مفتوحين وثلاثة دايرين مغلوقين حتى لتحت. انت الجلابة فيها العقاد من الفوق حتى لتحت، هابطة هي حتى لتحت هاكا ثلاثة ثلاثة. هانتوما تتشوفو كيجيو. تطلبوا تا هما الخدمة مزيان، تستف داكشي عقده حدا عقده وغادي الامور. هانتوما المهم يستافدوا شوية، بعدا تستافدوا شوية. حتى اللي بغا يركب شي عقيدات ديالو ولا شي حاجة راه ماشي مشكل، يكون غير شوية مركز، بقى غادي ويدير المسافة ما بين العقدة والعقده وتم غادي هاكا غادي. غادي قاصحين شي شوية هاد العقاد. لا حتى ثلاثة. تبارك الله انتم. غادي بشوي بشوي حتى تتبان لك البياسة كملات، غرزة غرزة ديال باش نقطعها. غرزة مزيان. هانتوما الاخوان ثلاثة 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 ثلاثة، شي كيتيبانو مخيرين تبارك الله، مستفين وواعرين، مع اللون السفيفة مع اللون الطراسن توب. هادي جلابة، هادي ركوز، داكشي ركوز الخريطات فيها الخراط، جلابة بطلع زوينة. الله يسر، نتمنى ان شاء الله تفهموا شوية، باش زعما قلنا نفهموكم شوية باش نتوما الاخوان. هذا هو الفيديو اليوم، وريناكم اليوم شوية من الصنعة، درس التزواق ديالو وسميتو عليه، والعقيدات كي تيجيو يجيو زوينين. هانتوما كي تيجي ما شاء الله مستفين مقادين هكا تيتمو غادي، وغادي تيكونوا زوينين بالحق، غادي تيكونوا زوينين احسن كاع من دوك اللي تيكونوا مخلطين ثلاثة ثلاثة ثلاثة. المهم وريناكم شوية باش تفهموا حتى نتوما شوية العقيدات كيفاش تيتركبوا وهادي والدريس، ونتمنى ان شاء الله تفهموا شي شوية وتتبعوا هادشي، راه تا هو زوين، راه لكم افاده باش تعرفوا حتى نتوما لو كديروا جليبات ويديروا قفيتنات ويديروا شي حاجة تستافدوا. والله يسر الجميع. وهذا هو الفيديو اليوم، ونتمنى ان شاء الله ما تبخلوش علينا بالمتابعة والمشاهدة، واللي ما دارش الاشتراك يدخل مرحبا به يدير الاشتراك، فعل الجرس باش توصلوا الجديد. وتنتمنى لكم ان شاء الله الصحة والسلامة وحسن الخاتمة، والى فيديو قادم ان شاء الله، ومع السلامة خوتي العزاز، تحية.